هاد ال itching powder اللي مع كتقيس الجلد ديال شي واحد كتخليه جالس كيحك. غادي نجربها في السيمو اللي راه جاي عندي دابا. الماتش كامل وانا كنفكر كي غندخلو. هذيك الطابلية واش كنتي خديتها نطيرو؟ لا. نشوف شي وحيده. ماشي. هذه كبيره، خصك تاخذ taille صغير. عطيتها ليه حك بيديه مزيان قبل ما يديرها على راسو. دابا كان خاصني غير نتسنى réaction خفيفة بزاف على داكشي اللي موالف كنشوف. قلت راه واقيلا خاصها الوقت، داكشي علاش بقيت كنتسنى وانا ن décider في الاخر ان نلقى كيفاش ندير ليه في يديه نيشان. المهم كانت صعبة ولكن نجحت فيها. بالحق ما كانت حتى شي réaction، لدرجة اضطريت ان نحكي ليه بالركبه ديالي على اساس كنت باغي غير نوقف. مع ذلك والو، انا كنتسنى هو جالس كيلعب بكرشو. ما يمكنش نكون درت ليه في يديه نيشان وما دارت ليه حتى شي affaire. غنجرب انا هادي. شوف هاد الزقلي شنو دابا. اقولبوني والله تاقولبوني والله. محق هذا في الوقيته اللي كان باغي يحك كاع ما دار شاف. عمر شي واحد تيحك بلا ما يشوف. ممثلين كذابه ضيعوني في 130 درهم، الله ياخذ فيهم الحق.